السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة، وكذلك موجه للإخوة الذين هم خارج الولايات المتحدة الأمريكية ويتساءلون عن مستجدات الهجرة إلى أمريكا. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك مستجدات، نؤكد على وقف وتعليق التأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على لم الشمل العائلي والقرعة الأمريكية وأنواع أخرى تدخل في فحوى تأشيرات الهجرة التي تعنى بالإقامة الدائمة جرين كارد. أما عن التأشيرات لغير الهجرة المختلفة الأنواع والفئات والتي لا تعنى بالإقامة الدائمة جرين كارد لأنها تعتبر مؤقتة، وهي محصورة في فئات سوف نسميها لكم. هناك فيزا دراسة، فيزا علاج، فيزا زيارة، سياحة، إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. بالنسبة لهذه التأشيرات لغير الهجرة، هي غير محسوبة على التأشيرات التي هي محسوبة على الهجرة والتي تم تعليقها وتوقيفها إلى إشعار آخر. ونؤكد على فئات فيز الهجرة السالف ذكرها، والتي تمنح أو تمنح للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. أما الفيز لغير الهجرة فهي سارية المفعول، نؤكد على سياحة، زيارة، إلى غير ذلك، والاشتغال عليها بالسفارات أو القنصليات الأمريكية هو ثابت وتمنح للمعنيين والمقدمون عليها بدون أي توقف، بدون أي تعليق، بدون أي مشكل. وهذا للتأكيد. سوف يطرح التساؤل: من هو الذي قام بتعليق أو توقيف هذه التأشيرات والتي تعنى بالإقامة الدائمة، أي تأشيرات الهجرة؟ نؤكد بأن ترامب هو الذي قام بتنفيذ هذا القرار كمواجهة مباشرة مع المعنيين بتأشيرات الهجرة. ونؤكد بأن الرئيس له تشديد عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وتشديده وقراره يصب نحو المهاجرون أصحاب الملفات المتعلقة بالهجرة والمقدمة لدى مصالح الهجرة. وهذا القرار العائد لترامب فحواه هو أن هناك مهاجرون يشكلون عبئا عن الاقتصاد الأمريكي، وكذلك هناك نقاط أخرى متعلقة بالشأن السياسي الداخلي الأمريكي. ونؤكد على الحفاظ على الأمن الداخلي الأمريكي من أيها مهاجرون لا يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن تعليق تأشيرات الهجرة ليس من قرار فارغ، بل هو عائد لقرار بالغ الأهمية لدى ترامب الرئيس الجديد للولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد هذا القرار لتعليق وتوقيف منح تأشيرات الهجرة فيه تحريات وبحث دقيق لدى مصالح الهجرة، سواء لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وكذلك مصلحة National Visa Center NVC، وهناك كذلك العمل الخارجي الذي تشتغل عليه السفارات والقنصليات الأمريكية خارج الولايات المتحدة الأمريكية، والممثلة أكيد لوزارة الخارجية الأمريكية. إذن هناك أطراف عديدة لها العمل على هذا التعليق والإيقاف لمنح فيزا الهجرة. وأكيد رأس الحربة الذي وجه هذه التعليمات لتنفيذها على أرض الواقع سواء بالولايات المتحدة الأمريكية وخارج الولايات المتحدة هو الرئيس ترامب، الذي له كامل الصلاحية لفعل أشياء وتنفيذها على أرض الواقع. ونؤكد هناك أمن داخلي أمريكي، ووزارة خارجية أمريكية كذلك لها شأنها من حيث تنفيذ القرار بشكل منظم على أرض الواقع. إذن هذا القرار المتعلق بتعليق وتوقيف منح التأشيرات
للهجرة إلى الولايات المتحدة إلى إشعار آخر فيه الأخذ والرد، إلى أن يتبين أو تتبين بعض الأمور التي تدخل في صلب المراجعة والتحري والبحث على هل المهاجر الذي يريد أن يدخل عن طريق فيزا هجرة يستحق منح التأشيرة والدخول إلى أمريكا بنعم أو لا. وهذا القرار سوف يشتغل عليه وقد بدأ تنفيذه على أرض الواقع. ونؤكد بأنه رغم أنه قرار صادم، ولكن يجب علينا أن لا نقلق في حالة أنه المهاجر تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات المطلوبة للم الشمل أهله، أو الذين يريدون التقديم على فيزا هجرة بشكل آخر وتتوفر فيهم الشروط مستوفية. هؤلاء أكيد رغم أنه ممكن أن جاهزية الملف تتأخر أو أن الموعد يتأخر بعض الشيء كتحري ودراسة له، ففي الأخير التأشيرة قد تمنح للمستحقين لها، عكس الذين قد نجد بأنهم يشكلون عالة أو عبئا على الاقتصاد الأمريكي، ويقوم أو يقدم على ملفات الهجرة مثلا للم شمل عائلي ولا تستوفي فيهم الشروط والمؤهلات المطلوبة كالدعم والتكفل. ونؤكد هنا على الدخل الذي هو قانون معمول به ومحسوب على كل من يريدون تقديم طلبات معاملات هجرة لم شمل لعائلاتهم أو أهلهم. وللتأكيد هذا القرار العائد للرئيس ترامب إذا أردنا أن نحلل مغزاه فهو تأمين للاقتصاد الأمريكي، وكذلك لأجل فرز وصد المهاجرين الغير المرحب بهم بأمريكا، لأجل إبعاد المهاجرون الذين قد يشكلون مشكلا. وهنا نؤكد على العبء على الاقتصاد الأمريكي، لأن هناك مهاجرون أكيد يفعلون أشياء هي غير قانونية لأجل أخذ المساعدات من الولايات المتحدة الأمريكية، رغم أنهم لا يستحقون أخذ المساعدات بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا للتأكيد. لهذا أخذ ترامب هذا المنهج أو هذا القرار ونفذه على أرض الواقع، أكيد لكي يقرأوا ويتحروا ويبحثوا عن كل صغيرة وكبيرة متعلقة بالمهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية الذي أصلا قدم لأهله، وكذلك يحقق في المهاجر الذي سوف يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية هل يستحق الدخول أو يستحق منحه لتأشيرة الهجرة التي تمنح يعني الحصول على الجرين كارد. بالنسبة للمهاجرين الذين لا يستحقون الحصول على فيزا هجرة أو تأشيرة هجرة أكيد لن يتحصلوا عليها، ولن يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي الحصول عليها وكذلك الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما المستحقون من المهاجرون الذين تمت إجراءاتهم بسلام أو أنهم مقدمون جدد وتم بحث ملفاتهم والتحري والبحث عن المعاملة المقدمة من طرفهم لدى مصالح الهجرة وتبين بأنهم يستحقون الحصول على تأشيرة الهجرة، فأكيد إن شاء الله سيحصلون على التأشيرة، رغم أنه سنجد تأخير أو تعليق أو توقيف لهذه التأشيرة. ونؤكد على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك نؤكد بأن الولايات المتحدة في عهد ترامب تبحث عن المهاجرون ذو الكفاءات الذين لا يشكلون عبئا أو مشاكل على الولايات المتحدة الأمريكية سواء اقتصاديا أو أمنيا. ونؤكد بأنه سوف يطرح التساؤل عن الدول المعنية بالتعليق وتوقيف التأشيرات لمواطنها.
نؤكد بأن هناك 75 دولة محسوبة هي التي يشملها هذا القرار، وسوف أقوم بتوضيح أسمائها عبر برنامج آخر في القناة، وسوف أسلط الضوء على هذه الدول، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. ونؤكد بأن أغلبية الدول التي شملها هذا القرار هي دول إفريقية، أي تنتمي لقارة إفريقيا. إذن هذا القرار هو عن الدول التي يشكل مواطنوها المهاجرون عن الولايات المتحدة عبئا ثقيلا على الاقتصاد الأمريكي. هذا هو السبب الذي جعل الرئيس ترامب يقوم بهذا الإيقاف والتعليق لمنح التأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى إشعار آخر. وأكيد المقابلات التي تعنى بالمقدمون على معاملات لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية تتم في وقتها وفي موعدها، ولكن التأشيرات تظل معلقة بدون منحها للمعنيين بها. وأكيد لا يمكن للمعني بالمقابلة أو المعني بالتأشيرة أن يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وسوف يظل هذا القرار ساري المفعول إلى إشعار آخر، إلى أن ننظر إلى المستجدات إن شاء الله التي سوف نعرفها مستقبلا. وأكيد سوف نسلط الضوء كما وضحت لكم قبل قليل على كل صغيرة وكبيرة تعنى بتأشيرات الهجرة جرين كارد. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، ونتمنى أن يعود ترامب عن هذا القرار الصادم الذي لا يخدم مستقبل تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن وضحنا كل ما هو مطروح من طرف بعض الإخوة والأخوات الذين استقبلت أسئلتهم، والتي أكيد تصب في فحوى البرنامج الذي قمت بتنزيله اليوم. وأتمنى في حالة أنه استفدت من البرنامج أن تقوموا أكيد بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. وبالنسبة للإخوة الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة في القناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.